بيبدأ الفيلم من جوه معهد تقنيات علوم رياضيات في بوسطن، بل بروفيسور لامبو اللي بيكون حاصل على جائزة فيلدز في الرياضيات، وبيحط البروفيسور للطلبة بتوعه مسألة رياضية صعبة جدا، وبيقول البروفيسور للطلبة بأن اللي هيقدر يحل المسألة دي قبل نهاية الترم هيتحط اسمه في كشوف النوابل بتوع المعهد، وان هو هياخد جايزة كمان. وبيسيب لهم لامبو المسألة الرياضية مكتوبة على السبورة، وبعدها بنشوف ويل عامل النظافة في المعهد، وبيكون بينظف أرضيات المعهد، وويل بيكون نبغة في الرياضيات وكمان الكيمياء العضوية، دليل ان هو مثقف جدا رغم ان هو مش مكمل دراسته. فلما ويل بيشوف مسألة الرياضيات دي بتصير في دوره وبينقلها عشان ياخدها معاه للبيت، وبعد الشغل بيقابل ويل صديقه شاكي وبيروحوا بار يشربوا شوية، ولكن ويل بيروح البيت بدري وبيسيب شاكي لوحده. وفي البيت بيبدأ ويل يحل المسألة الرياضية على مراية الحمام، وتاني يوم بيروح ويل شغله في المعهد وبيقدر يحل المسألة الرياضية اللي على السبورة. وبعد الشغل بيروح ويل مع شاكي يلعبوا شوية بيسبول ويهزروا. وفي الوقت ده بيكون في حفلة في الجامعة البروفيسور لامبو بيكون حاضرها، فبيجي له الطلبة بتوعه بيقولوا له بان في حد حل المسألة اللي كانت على السبورة، فبيستغرب البروفيسور لامبو وبيروح معاهم للمعهد، وفعلا بيلاقي المسألة الرياضية محلولة وبطريقة متقنة جدا. فبيبدأ لامبو يسأل الطلبة مين اللي حلها، ولكنهم بيقولوا له بان محدش فيهم عارف مين اللي حلها. في الوقت ده ويل وشاكي بيكونوا خلصوا لعب في النادي، وبيركبوا عربية شاكي وبيقابلوا بقية اصحابهم مورجان وبيلي، وهم ماشيين بالعربية بيلمح ويل واحد اسمه كامبا، وكامبا ده كان بيضرب ويل زمان وهم صغيرين، وبيكون كامبا هو واصحابه عمالين يعكسوا البنات في الشارع. فبيقف شاكي بالعربيه وبينزل ويل وبيمسك في خناق كامبا وبيضربه، وبالتالي شاكي ومورجان وبيلي بينزلوا يتخانقوا مع اصحاب كامبا، ولكن الشرطه بتوصل وبينسى ويل نفسه وبيفضل يضرب في كامبا رغم ان الشرطه موجوده، لحد ما الشرطه بتروح قبض على ويل ومكتفاه وبياخدوه معاهم على مركز الشرطه. بنرجع تاني للامبو اللي بيدخل محاضرته وبيتفاجئ بان الطلبه بتوعه بقوا اكتر من الاول، لان في ناس كتير جايه تشوف مين العبقري اللي قدر يحل المساله الرياضيه اللي البروفيسور قال عليها. وبيبدا البروفيسور يسالهم كلهم مين اللي عمل كده عشان يكرموه ويديله الجايزه اللي وعد بيها، ولكنه بيتفاجئ هو والطلبه بان ولا واحد فيهم بيقول انا. وبنرجع لويل تاني واللي بيروح شاكي ياخده بالعربيه وقت ما بيخرج من مركز الشرطه، وبيعرف شاكي من ويل بان هو اتحدد له جلسه مع القاضي بعد اسبوع عشان الخناقه اللي اتخانقها مع كامبا. ولما بيروح ويل تاني يوم شغله في المعهد بيلاقي السبوره فاضيه، فبيبدا يكتب عليها نظريات رياضيه جديده، ولكن لما لامبو بيكون خارج من محاضرته بيلمح ويل وهو بيعمل كده، فبينادي عليه، ولكن ويل بيتحرج وبيسيبه وبيمشي. وبعدها ويل بيروح مع اصحابه المالها لايدي اسمه هارفارد، ويناد بيروح شاك ويقف مع بنتين عشان يكلموه، ولكن بيجي واحد اسمه كلارك وبيقف معاهم، وبيسمع كلارك شاكي وهو بيقول للبنات بان هو كان معاهم في الدراسه زمان. فكلارك بيبدا يتريق على شاكي لان هو مش متعلم اصلا، فبيشوفهم هنا ويل وبيجي يقف قدام كلارك وبيبدا ويل يتريق عليه ويشتمه، ومش بيقدر كلارك يرد عليه لان كلام ويل كله يدل على ان هو مثقف وقاري كتب كتير جدا. فطبعا كلارك بيضطر يسكت عشان ما يتحرجش لان شكله بقى وحش قدام الكل. وبعدها بتبقى فرصه حلوه لويل بان هو يتعرف على واحده من البنات دول واللي هي سكايلر، وبتدي له سكايلر رقم تليفون بيتها وبتقول له بانهم ممكن يخرجوا في يوم سوا. في الوقت ده بيروح البروفيسور لامبو لقسم النظافه والصيانه اللي بيزود المعهد بعمال النظافه، وبيسالهم عن شخص بيشتغل معاهم بينظف لابنه اتنين، وطبعا بيبقى قصده على ويل ولكن هو لسه ما يعرفش اسمه. فبترددوا شويه المسؤولين هناك في انهم يدوا له بيانات ويل، ولكن مع اصرار بروفيسور لامبو بان الامر مهم جدا بيدوا له كارت الضابط المسؤول عن ويل. فبيعرف البروفيسور لامبو بان ويل كان محبوس قبل كده وتم اطلاق سراحه ولكنه سراح مشروط، فعشان كده ويل بيشتغل عن طريق مكتب اصلاح المساجين، وهم اللي كانوا بيوفروا له الشغل جوه المعهد. ولما بيعدي الاسبوع بتبدا جلسه ويل في قضيه المشاغره مع كامبا، وبيبدا القاضي يقول لويل طعن كتير قام بيها خلال سنتين، وبيفكروا القاضي كمان بان هو كان نزيل دور الرعايه وهو صغير، وان هو كان تملي بيعمل مشاكل فبينقلوه من دار لدار، ووقتها بيفضل ويل يدافع عن نفسه وبيكون مش محتاج محامي. وده اللي بيعجب بروفيسور لامبو جدا لان هو كان قاعد وحضر الجلسه، ولكن القاضي بيحكم على ويل بكفاله 50,000 دولار، وبيعرض ويل على اصلاحيه لانه اصغر من 21 سنه. وعشان سكايلر لسه في تفكير ويل بيتصل بيها ويل من الاصلاحيه وبيطلب منها بانهم يتقابلوا قريب، وبعدها بيدخل ويل لغرفه مقفوله وبيكون البروفيسور لامبو في انتظار جوه عشان يتكلم معاه، وبيعرض عليه البروفيسور صفقه العمر وبيقول له بان هو كلم القاضي والقاضي وافق على اطلاق سراحه بس بشروط. وكمان بيقول له لامبو بان هو محتاجه معاه جدا في المعهد لان هو عبقري في الرياضيات، وبيقول له كمان الى جانب الشروط دي ان هو لازم يحضر كل اسبوع جلسه مع دكتور نفسي عشان يقيم سلوكه. وبيفكروا لامبو وبيحذروا بان هو لو اخل باي شرط من الشروط دي هيرجعه الحبس تاني. فبيعارض ويل في الاول ولكنه بيقتنع في الاخر بكلام لامبو لان بره الحبس احسن بكتير حتى لو هيعمل ايه، وكفايه ان هو هياخد حريته. وفعلا بيوافق ويل على عرضه وشروط لامبو، وبيفرق ويل من الاصلاحيه بشروطه وده من لامبو، وبياخدوا بعد كده لامبو على المعهد وبيبدا يعمل شويه اختبارات في مسائل رياضيه،
وبيلاقيه بارع جدا وذكي جدا زي متوقع، وبيبدا لامبو ياخد ويل عند دكتور نفسي فعلا، وبيوديه الاول لدكتور اسمه هنري. ولكن قبل ما ويل يروح لهنري جلسه بيكون قرا كتاب لهنري، فلما ويل بيروح الجلسه النفسيه عند هنري بيفضل يسايره شويه في الكلام، ولكنه بيفاجئ هنري وبيقول له ان هو شاذ، فبيتفاجئ هنري جدا من كلام ويل وبيقرر ينهي معاه الجلسه. فلامبو بيوديه لدكتور نفسي تاني بس بيشتغل مع مرضاه عن طريق التنوير المغناطيسي، والمفروض بان هو نايم ويل وبيبدا يكلمه من خلال عقله اللاواعي، ولكن ويل بيفضل يشتغل الدكتور ويعمل ان هو نايم مغناطيسيا، وفي الاخر بيطلع مش متنوم ولا حاجه، وبيسكر ويل منهم كلهم وبيمشي بعد كده وبيسيبهم، وهو بيقول بانه مش محتاج طبيب نفسي. فبيقرر وقتها لامبو ان هو يسافر لزميله غرفته ايام الجامعه واللي اسمه الدكتور شون، واللي برضه بيبقى طبيب نفسي. فبيروح لامبو وبيقابل شون في الجامعه اللي بيشتغل فيها، وبيرضوا بيروح رقوله في مكان. ولما لامبو بيسال شون ليه ما حضرش حفله لم شمل دفعتهم، فشون بيقول له بان هو كان مشغول، ولكن لامبو بيلاحظ بان شون اتغير وان هو انعزل بعد وفاه نانسي مراته لان هو كان بيحبها جدا. فبيبدا لامبو يكلم شون عن ويل عبقري الرياضيات، وبيطلب منه مساعده ان هو يقعد جلسه كل اسبوع مع الشاب ده عشان هو محتاجه جدا، ولكن شون بيقول له بان هو مشغول جدا. فلامبو بيبدا ياثر عليه وبيقول له ان الشاب ده من نفس الحي اللي كان شون ساكن فيه زمان. فبيوافق شون. ويل بيقابل شون وكان بيتصرف بشكل مش رسمي، الاتنين بداوا يتكلموا عن الكتب وعن ممارسه الرياضه، لكن ويل كان شكله معجب جدا بنفسه. وبعدين بدا يتكلم عن الرسومات اللي موجوده في مكتب شون، وبدا يسخر من رسوماته ويتكلم باحتقار عن مراته. من هنا بقى شون بدا يتصرف معاه بمنتهى الحزم وبيفهمه حدوده عامله ازاي. وبعد كده ويل بيمشي. جيرالد قال لشون ان هو هيتفهم موقفه تماما لو رفض ان هو يشوف ويل مره تانية، لكن شون كان مستعد ان هو يشوفه تاني الاسبوع اللي بعده. شون فضل صاحي طول الليل وقاعد يفكر. على الجانب التاني ويل وسكيلر كانوا مع بعض. سكيلر بدات تحكي عن تعليمها وخلفيتها الراقيه وانها راحت ستانفورد علشان تدرس طب، وده بعد ما اتخرجت من المدرسه الثانويه. بعد كده ويل بيروح لشون علشان يقابله طبقا لميعادهم، والاتنين خرجوا يقعدوا جنب البحيره. شون بيقول لويل ان هو قاعد يفكر في ملاحظاته عن رسوماته، وفضل طول الليل يفكر في الموضوع ده، واكتشف ان ويل مجرد طفل وانه ما يعرفش هو بيتكلم عن ايه، وانه عارف ان ويل عمره ما خرج من بوسطن اصلا. شون كمان بيقول له انه لو ساله عن الفنون ممكن يتكلم كتير عن الادب الفني، لكن ما يقدرش يعرف الموضوع بعمق، وانه لو سأله عن الستات ممكن برضه يتكلم كتير، لكن عمره ما هيقدر يفهم فعلا ازاي الواحد يحس بالسعاده في وجود ست في حياته، وانه لو سأله عن الحرب مش هيعرف اي حاجه. وبيبدا يدي امثله كتير على الموضوع ده. وهما بيتكلموا شون بدا يتكلم عن وفاه مراته، وده كان نتيجه اصابتها بالسرطان، وانه مش حاسس ان ويل انسان واثق في نفسه، لكنه مجرد طفل خايف وبيحاول يتصرف بشكل قاسي، وانه بدا يستنتج كل حاجه بخصوص حياه شون، وده عن طريق ان هو بيبص على رسوماته مش اكتر، وانه كمان عارف ان ويل يتيم وانه مر بظروف صعبه. شون كمان قال انه مش هيقدر يفهمه الا لو كان مستعد ان هو يتكلم معاه بصراحه عن التجارب بتاعته، لكن كان شايف ان ويل خايف جدا من انه يتكلم بصراحه مع حد. وهنا شون بيمشي من مكان وويل كان غرقان في افكاره. في نفس الليله دي ويل بيكلم سكيلر من تليفون في الشارع، ولما ردت ما قالش اي حاجه وقفل السكه. ويل بيقابل شون مره تانية علشان جلسه المعالجه النفسيه بتاعته، لكن بيفضل ساكت طول الجلسه، وبكده شون فهم ان ويل مش هيتكلم الا لو كان عايز يعمل كده. بعد كده بنشوف ويل وهو بيحل مسائل حسابيه وتفوق على راجل خبير باجاباته، ومن هنا جيرالد كان منبهر بيه جدا. اخيرا ويل بدا يتكلم مع شون في واحده من الجلسات النفسيه. في الاول بدا يتكلم عن خروجه في ميعاد غرامي، وانه ما كانش مهتم ان هو يشوف سكيلر مره تانية. ويل بيقول لشون ان سكيلر مختلف عن كل الستات اللي كان معاهم، ومن هنا شون قال ان هو لازم يتكلم معاها، لكن ويل قال ان هو ما كانش عايز يدمر كل اللي هو فيه. من هنا شون بدا يتريق عليه وقال له انه بالطريقه دي هيقضي حياته كلها ما يعرفش حد، وكمان كان بيتكلم عن حاجات مراته كانت بتعملها ما كانش حد تاني يعرفها غيره. من هنا بقى الاتنين بيقلبوا في ذكرياتهم سوا وبيبداوا يضحكوا. شون بيقول لويل ان هو مش مثالي وان سكيلر كمان مش مثاليه، وقال لهم انتوا الاتنين لازم تعرفوا بعض اكتر ولازم تتواصلوا بشكل افضل. ويل بيسال شون اذا كان عنده استعداد او بيفكر ان هو يتجوز مره تانية ولا لا، لكن شون قال له ان هو يفضل على طول عنده وفاء لمراته اللي ماتت. من هنا بقى ويل بدا يستخدم كلمات شون ضده، وقال له ان هو هيفضل في الحياه كلها ما يعرفش حد بشكل كامل. ويل بعد كده بيروح لسكيلر واعتذر لها عن اختفائه، وسالها لو كان ممكن يخرجوا مع بعض مره تانية، لكن سكيلر قالت له انها مشغوله بحاجات في الجامعه وانها لازم تسلم الابحاث اللي مطلوبه منها. من هنا ويل بيمشي وبيرجع لها مره تانية بالاجابات على البحث ده، وده لانه ما قدرش يستنى اكتر من كده علشان يقضي وقت معاها. فعلا بقى بيروحوا مع بعض سباق للكلاب، وكانت سكيلر كمان مشتركه فيه، والكلب بتاعها بيفوز بالسباق ده. سكيلر بتعرف ان ويل كبر في جنوب بوسطن، وسالته عن تجربته في الحياه في المكان ده وعن اخواته. ويل بيقول لها انا عندي 12
الاخ. وتقريبا كده سكيلر مررتها واسعه وقالت له عرفنا عليه. بعد كده بنشوف ويل مع شون مره تانية. ويل بيساله لو كان ندمان على انه حب مراته، لكن شون بيقول له لا طبعا مش ندمان، وان في مميزات وعيوب لكل حاجه. ويل كمان بيساله هو امتى عارف ان مراته هي الحب الحقيقي. ومن هنا شون بيذكر له تاريخ، وده بين لويل ازاي شون فاكر كل حاجه كانت بينهم، وقال له انهم اتقابلوا في ماتش بيسبول قبل كده. وكمان بيقول له ان هو ما كانش مركز في الماتش خالص لانه كان بيقضي وقت مع عورته المستقبليه. ومن هنا بدا ويل يتريق عليه انه فوت الماتش المهم ده، لكن شون قال له انه مش حاسس باي ندم على الوقت اللي قضاه مع مراته خلال حياتها. على الجانب الثاني ويل وسكيلر بيتفقوا انه هيخليها تقابل اصحابه واخواته. تشاكي وبيلي ومورجان اتقابلوا مع ويل وسكيلر وبداوا يتكلموا في حاجات ظريفه، لكن ويل ما كانش لسه مستعد انها تتدخل قوي كده في حياته الشخصيه. بعد كده ويل طلب من تشاكي ان هو يديله مفاتيح عربيته وودعوا بعض. جيرالد قابل شون علشان يتكلموا عن احوال ويل، وقال له انهم لازم يبتدوا يتكلموا عن مستقبله لان في فرص عمل كتير قوي مناسبه لقدرات ويل، لكن شون كان شايف ان ويل لسه مش مستعد. ومن هنا المناقشه بينهم بدات تحتدم. شون كان عايز ويل يعرف هو عايز ايه في حياته بنفسه، لكن جيرالد كان عايزه يستمر في مجال الحساب. جيرالد بيرتب لويل علشان يحضر مقابله شغل، لكن ويل بعت تشاكي لمقابله الشغل اللي بداله. تشاكي بقى كان بيتصرف بشكل عشوائي، ومن هنا المسؤولين في المقابله كانوا متلخبطين منه. بعد كده بنشوف سكيلر وهي بتسال ويل لو كان عنده ذاكره فوتوغرافيه، وقالت له ان هو ذكي جدا وان حاجه زي الكيمياء العضويه هتبقى سهله جدا بالنسبه له. ومن هنا ويل بدا يشرح لها انه كويس في الدراسات فعلا من غير مجهود. سكيلر طلبت من ويل ان هو يروح معاها كاليفورنيا، ومن هنا ويل بدا يعبر لها عن خوفه من انها تسيبه، وساعتها بيتخانقوا مع بعض. ويل قال لها عن موديل مؤلم. سكيلر بتقول له انها بتحبه لكن هو قال لها ان هو ما بيحبهاش. ده طبعا بيحطم سكيلر. بعد كده بروفيسور تاني اسمه توم بدا يقول لويل انت لازم تكون مقدر جدا التعب والمجهود اللي بيبذله معاك جيرالد. طبعا الموقف بقى سيء جدا لما جيرالد سال عن مقابله الشغل، وويل قال له ان هو كان عنده ميعاد غرومي علشان كده بعت تشاكي بداله. جيرالد ما كانش مبسوط خالص باللي بيسمعه، لكن ويل بيقول له انا مش عايز اقضي حياتي بشرح كل حاجه للناس. بعد كده بنشوف ويل في مقابله شغل في وكاله الامن القومي، وقال ان هو مش عايز يشتغل معاهم وشرح الموضوع بشكل بارع ومفصل. بعد كده بنشوف ويل مع شون مره تانية. شون بيسال ويل لو كان عنده توأم روح، لكن ويل خلال مناقشتهم بدا يكون دفاعي وبيقول ان اي شغل بفلوس قليله يعتبر شغل مش محترم. شون كان معتقد ان طبعا الشغلانات دي محترمه، وحاول يتكلم اكتر مع ويل هو عايز يعمل ايه في حياته، لكن ويل برضه كان متحفظ، والمره دي شون طلب منه ان هو يمشي، وده لانه مش هيتسامح مع الغباء بتاعه. ويل بيكلم سكيلر على التليفون لانه كان عايز يطمن عليها قبل ما تمشي. سكيلر قالت له انها بتحبه لكن هو ما ردش عليها وقعد لوحده وقت ما كانت سكيلر رايحه رحلتها على كاليفورنيا. جيرالد كان محبط جدا، وده لان ويل ما راحش جلسته مع شون. ويل وتشاكي كانوا في موقع بناء، وتشاكي بدا يقول لويل ازاي هو مستهتر بكل قدراته وانه مش ممتن للذكاء اللي عنده ابدا. في نفس الوقت شون وجيرالد دخلوا في مناقشه محتدمه بخصوص ويل. شون بدا يدافع عن ويل ويقول ان هو عنده خوف من الهجر طول حياته، وانا هنا مجروح عاطفيا، لكن على الجانب الثاني جيرالد عايزه يكمل في مسيره الحساب، لكن شون متضايق جدا من الراي ده. شون بيقول لويل ان هو بعت الملف بتاعه للقاضي علشان يقيمه، وبداوا يتكلموا عن موضوع اساءه المعامله، لكن ويل قال ان هو انفصل عن سكيلر. شون بيقول لويل ان كل اللي حصل في الماضي ما كانش غلطه، ومن هنا ويل حضن شون وهو بيعيط. ويل بيركب الباص وبدا يفكر لوحده، وبعد كده شون وويل اتقابلوا علشان جلستهم الاخيره. ويل بدا يتكلم عن وظيفته الجديده اللي بداها من خلال فرصه وفرها له جيرالد. شون بيديله رقم تليفونه وبيحضنوا بعض مره تانية. ويل كمل 21 سنه واصحابه بيوروا له العربيه اللي عملوها علشانه والكل كانوا مبسوطين. جيرالد بيزور شون والاثنين اعتذروا لبعض. بعد كده ويل بيروح لبيت شون وساب له جواب. تشاكي والباقي راحوا بيت ويل علشان ياخدوه معاهم لكن ما لقوهوش. تشاكي كان مبسوط جدا ان ويل اخيرا خرج من منطقه راحته. بعد كده شون بيقرا الجواب وعارف ان ويل ساب الشغل وسافر علشان يشوف سكيلر، والموضوع ده خلاه مبسوط جدا. ويل بدا حياته بطريقه لكاليفورنيا علشان يبتدي من جديد مع سكيلر وكمان يشوف مستقبله هناك. ولحد هنا بيخلص فيلمنا. طبعا مع ان فيلمنا النهارده غريب لكن الاستفاده منه كبيره جدا، والاستفاده دي انت اللي هتقول لنا عليها في الكومنتات. وطبعا في النهايه لو عجبك فيلمنا النهارده ما تنساش تشترك في القناه وتفعل التنبيهات، وده علشان عندنا ملخصات ناريه لسه هتنزل. اشوفكم الحلقه الجايه، سلام.